واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. حضرات المستمعين، كانت بلاد العرب منقطعة عن سائر أقطار الدنيا، فما كانت فيها مدنية راقية ولا مدرسة ولا مكتبة ولا مراكز العلم والتعليم، والذين كانوا يعرفون القراءة والكتابة عددهم ضئيل. ما كان لهم أي إلمام مما كان خارج البلاد من العلوم والمعارف والفنون والصناعات في ذلك الزمان، وما كانت لهم حكومة رادعة تجمع كلمتهم ولا شريعة ولا قانون يأمرهم وينهاهم، بل كانت كل قبيلة مستقلة بذاتها. كانوا يسلبون الناس وينهبونهم بكل جرأة ووقاحة، ويسفكون الدماء في حروبهم الأهلية الدامية المستمرة إلى سنين طوال. وكانت الفواحش والمنكرات فاشية، وكانت الخمر والميسر والأنصاب والأزلام نافقة السوق بينهم. كانوا بعيدين عن الحشمة والموال وحشيين حفاة عراة، حتى إن نساءهم كن يطفن البيت الحرام عاليات، وكانوا لا يعرفون عن الحلال والحرام شيئا ولا يتقيدون بقاعدة ولا قانون. زد إلى ذلك أن الجهالة والهمجية قد تأصلت جذورها فيه، يعبدون الأصنام ويسجدون لها، فإذا سافروا ونزلوا منزلا ووجدوا فيه حجرا جميلا اتخذوه لأنفسهم ربا وأخضعوا له أنفسهم سجدا وقياما، ظانين أن هذه الأحجار هي التي تقضي مآلبهم وحاجاتهم وتحقق لهم آمالهم وأمانيهم. تعالوا يا إخواني نستمع إلى أحد الصحابة الأعلام، أعني جعفر بن أبي طالب، وهو يصور الجاهلية تصويرا بارعا متكلما في بنات النجاشي. يقول: كنا قوم جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونرقى الأرحام ونصيب الجوار ويأكل القوي منا الضعيف، فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم، ونهانا عن الفواحش، فصدقناه وآمنا به واتبعناه على ما جاء به من الله. فعدا علينا قومنا فعذبونا وفتنونا عن ديننا ليردونا على عبادة الأوثان، فلما غفرونا وظلمونا وضيقوا علينا خرجنا إلى بلادك واخترناك على الجواب ورددنا أن لا نظلم عندك. هكذا ضاعت رسالة الأنبياء وغابت الأخلاق الفاضلة عن الوجود، واضمحلت المبادئ السامية في المجتمع الإنساني، وأشرف الإنسان على هوة من النار. كنتم على شفا حفرة من النار، إذ بعث سيد الكون ومعلم الإنسانية وخاتم الأنبياء ومنير السبل، داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فرآه إنسان، فرأى البشر بعين قوته وبمنظار وحيه، فرآه إنسانا هانت إنسانيته، ورأى إنسانا غريبا فسد ضميره وحال عقليته، ورأى مجتمعا فسد نظامه، ورأى الذئب راعيا، ورأى الخصم الجائر قاضيا، ورأى المجرم سيدا، ورأى الغاش خاطنا،
دعوانا أن الحمد لله رب